ايوه. وانت بتحبني؟ صفر يا حبيبي. بيعرف سقفوله بيعرف يصفر. الله شاطر يا ابني. خلاص يعني دول كلهم بيحبوا بعض؟ كلهم بيحبوا بعض. يا سلام. وانا برضه عندي دباديب بيحبوا بعض. انا الدباديب. يعني تعالى اوريك الباميه. ها الباميه هي دي. ايوه تعالى في حل. تعالى وريني الباميه. وريني الباميه يا عم مبروك. وريني الباميه. ايه الاطفال دي؟ انتوا بتزرعوا الاطفال دي؟ ايوه مش زرعناهم من الدور اللي فات وخضروا النهارده. الاطفال ديت نور؟ ايوه نور الارض. امال ده نور العالم يا حبيبي. يا سلام. الاطفال نور العالم برضه حلوين قوي. شوف الباميه حلوه فيها. الباميه جميله. امال ايه؟ دي بتطلع بعد قد ايه؟ الجرجير اهو بتاع شهر ونص كده ولا؟ ده ايه ده الجرجير ده؟ ده جرجير بس عجز شويه. عجز؟ يا عيني. يعني لسه مش شباب يعني. لا حشينا منه مره واتنين. طب وبعد قد ايه بقى ده يخلص؟ ده بياخد يعني شهرين ثلاثه. شهرين يعني لسه شويه. لا احنا بنجمع منه على كده وناخد. يعني دلوقتي ممكن عادي نجمع؟ احنا جمعنا النهارده يعني. طب وبتطرح امتى؟ ايوه هي طرحه كده. طرحه؟ ازيك عامله ايه يا وعيدي؟ اوعى يا عيال. طب ما ده حلو ده. ده طعمه حلو بقى. هو ده غير اللي احنا عندنا في القاهره؟ بص هو اللي في القاهره بس ديت احنا زارعينه على يدنا لا بنرش ولا نعمل حاجه طبيعيه وجميله. مش زعل هو يعني طبيعي يعني. لا احنا الحاجه بتاعتنا طبيعية. والطبيعي يكسب. والطبيعي يكسب كام؟ يكسب 100%. 100%. مين الاطفال دول؟ دول الاطفال دول العرايس بتوعتنا. دول النور خالص. دول النور صح؟ موجود. دول نور. انتوا نور العالم.